صباح الخير عليكم يا البنات. راني ندير فطوري بعد ما راحوا ولادي يقراو. اليوم حبيت نحكي معكم في واحد الموضوع البنات. انا كي نقعد وحدي هكذا في الدار ونكون فارغة شغل، حتى وين ما فارغة شغل des fois، المهم كي نقعد وحدي في الدار نسي دائما ما نضيعش هذاك الوقت في التليفون وفي التلفزيون والمسلسلات والاخر. كي نقعد وحدي في الدار نسي دائما نقعد مع نفسي، مع روحي، مع راسي كما نقولوا. احنا بزاف نسمعوا تاع التنمية البشرية يهضروا يقولوا قعد مع نفسك، قعد مع ذاتك، هكذا قعد مع راسك كما نقولوا حنايا. mais jamais قالوا لنا كي نقعدوا مع رواحنا واش نديروا، ما قالوهاش هكذا. en tout cas هما هادو الاسرار، هادو التفاصيل يخليوهم للدورات تاعهم. en tout cas عندهم الحق، راهم يخدموا على رواحهم، ربي يعينهم. واش هو اليوم انا جيت يا البنات نعطيكم هذا السر. هذا السر انا جربته وخرج عليا ولقيت معاه روحي بطريقة ما تصوراش يا البنات. كي تقعدوا مع رواحتكم واش ديروا؟ شوفوا البنات، surtout كي نكونوا هكذا عيانين نفسيا، نحسوا بالقنطه، نحسوا بالغمه، نحسوا رواحنا موجوعين، ومرات من كثرة التراكمات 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 même pas نكونوا على بالنا برواحتينا واش راهو غامنا بالضبط، علاش رانا مطفيين، علاش رانا مخنوقين. هذاك الوقت يا البنات خاصنا نقعدوا مع رواحينا ونفرزوا روحنا. نفرزوا روحنا. تفرز الداخل ديالك كي شغل راكي تفرزي في خزانه ولا chambre مرونة. حنايا تلقانا دايما نجري ونفرزوا الدنيا الدار وكذا، mais باش نفرزوا رواحتينا النفس ديالنا ما نفرزوهاش، نخليوها مغمومه، نخليوها مقنوطه، نخليو التراكمات غمه ورا ختها، قنطه ورا ختها، هضره تجرح ونخبوها، geste يحرق القلب ونخبوه، ونخبو نخبو نخبو ونقعدو مقنوطين هكذا. وهي في الحقيقة من باب الاولوية ان نفرزو رواحنا الداخل ديالنا. كي تفرزي الداخل ديالك كل شيء من بعد يعود ساهل. على بها اليوم يا البنات حبيت نقول لكم كيفاش تفرزوا الداخل ديالكم من تجربه شخصية تاعي يا البنات. وصدقوني لو كان تجربوا الشيء راح نقوله لكم ولا تلقاو عليه بزاف بزاف. المهم كي تقعدي مع روحك، يكونوا ولادك راقدين ولا يكونوا ولادك كيما يكونوا كبار راحوا يقراو، ولا غلقي الباب تاع la chambre تاعك وقعدي مع روحك هكذا بهدوء يا البنات، بهدوء كما نقولوا جلسة صفاء مع الذات. واش ديري؟ تحبي جيبي ورقة وستيلو، وكاين اللي عندها مشكل ورقة وستيلو، ما تجيبش ورقة وستيلو، ما ديرش ورقة وستيلو هكذا البنات. المهم قعدي مع روحك وغمضي عينيك هكذا وفرغي راسك من اي حاجة في راسك هكذا. ماشي كي نقول قاعدي مع روحك، تقعدي مع روحك وتبدا تجبدي في الهموم والمشاكل تاع العام اللي فات واللي قبله، والمشكل دي مع مثلا جارتك واللي مع وحده تخدم معاك في الخدمة، ولا كيما نقول المشكل تاع سلفتك ولا حماتك. لا لا، كي تقعدي مع روحك قاعدي مع روحك، حاولي تدخلي للداخل ديالك، غمضي عينيك هكذا وتنفسي بعمق هكذا بعمق يا البنات، تنفسي بعمق وبداي مع روحك. قولي لروحك هكذا يا فلانه، مثلا انت اسمك مثلا وشنو اسمك، بشرى مثلا، بشرى، قولي يا بشرى واش بيكي، واش اللي وجع فيك، واش اللي قامت فيك. هضري هكذا كي شغل راكي تهضري مع وحده حبيبتك ولا صاحبتك قاعدة معاك en face فيك، هضري معاها هكذا، قولي واش بيك، واش قانت فيك، واش وجع فيك، علاش راكي محروقة، علاش حاسه بالقنطه هذه. هضري قولي لي، ومن بعد جاوبي روحك عادي، mais جاوبي بصدق، دخلي للداخل ديالك وجاوبي بصدق. انتي ما تخافيش، راكي غير انتي وروح، غير انتي وربي سبحانه. ربي سبحانه راهو اعلم بك من نفسك هكذا، وانتي OK حتى واحد ما يشوف فيك، يبقى كوني صادقة. voilà قولي، جاوبي روحك، قولي voilà اني موجوعه من الحاجة الفلانية، من الهضرة اللي قالتها لي فلانه، من ال geste اللي دارها لي فلان هكذا، راني مقنوطه من الحاجة هذيك، راني مقنوطه من الهضرة اللي قلتها ومن بعد ندمت عليها هكذا. هضري مع روحك بالصدق هكذا، ما تخبيش على روحك، قولي واش كاين. ومن بعد. قاعد يسقسي وجاوبي، كل ما تجاوب روحك زيدي سقسي. مثلا تقول مثلا راني مقنوطه ولا راني وجعتني الهضرة اللي هضرتها لي فلانه، okay، قولي هي وجعتك امي، علاش وجعتك؟ واش وجعك فيها exact؟ علاش وجعتك؟ جاوبي روحك. مثلا حسيتها حقرتني، حسيتها قلت مني، حسيتها توشاتني في البلاصة الفلانية، خاطر واش انا vraiment حاسه بالنقص من الحاجة الفلانية. هكذا هضري كل حاجة في قلبك، ما تخبي والو، ما تخافيش، هضري الصح، هضري الصح لروحك. راكي بينك وبين روحك، نعاود نرجع ونقول راكي غير بينك وبين روحك وربي سبحانه من الفوق. هكذا ضلي هضري وجاوبي، هضري وجاوبي حتى توصلي تقولي لروحك okay بالك الهضرة هذيك توجع، بالك هذيك الهضرة توشاتك في واحد النقص فيك. امي عرفي باللي انا نحبك، عرفي باللي انا معاك، انتي عزيزه عليا، عرفي باللي انتي قيمتك الحاجة الفلانية، غير انا وياك اللي على بالنا واش فوتي، واش عديتي، قدام واش وقفتي، شحال كيما نقولوا حنايا، شحال راكي قيمة، على بالي واش هي قيمتك الحقيقية. طبطبي على روحك كي شغل راكي تبربري في طفله صغيرة، تحوتي تسكتيها، تحوتي تطلعي لها ال moral، قولي لها حبيبه هكذا، قولي لها يا حبيبه انا على بالي كيما يقولوا باللي راكي مجروحة، باللي راكي كيما يقولوا باللي راكي متوشيه، باللي فلان غدرك، باللي فلان مثلا جرحك، mais معليش انا معاك، انا نحبك، malgré راكي ضعيفة راني نحبك، malgré راكي كيما نقولوا حنايا فيك ال défaut الفلاني راني نحبك، نسيو انا وياك مع بعضانا نحسنوا منك، نسيو انا وياك نحيو منك هذه الطبيعة، نسيو هذا الضعف نحيوه منك، ما تخافيش راني معاك. شغل هذيك النفس تاعك حسيها بالامان، حسيها كما نقولوا حنايا باللي راهي مقبولة، حسي بلي راكي متقبلاتها، فهمتي؟ قول راني نحبك malgré tout، راني نحبك malgré راكي ضعيفة، malgré راكي غالطه، malgré، فهمتيني كيفاه الفكرة تاعي؟ نتمنى نكون وصلتك الفكرة. طبطبي على روحك، بربري على روحك. شوفوا البنات، ديروا الشيء هذا اللي قلت لكم عليه، mais بشرط ماشي كي تخرجي تروحي تقولي لفلانه ولا لسلفتك ولا لحماتك ولا مثلا لوحده صاحبتك ولا لجارتك راني درت كذا وكذا ولقيت روحي كما يقولوا خفيفة. ابدا كي تقولي ما تهضريش، فهمتني؟ هاد الشيء ديريه بينك وبين روحك، ومن بعد نفضي روحك وخرجي من la chambre تاعك كي ما صرا والو. انت كي ديري هكذا وتهضري مع روحك بصدق رايحة تحسي بواحد الراحة نفسية لا نظير لها، لا نظير لها. يعني منيني يا اختي تحسي بواحد الراحة نفسية لايام وايام. وصدقيني كي ديري هكذا تعودي chaque fois تحسي بالقنطه تدخلي مع روحك وتهضري مع روحك هكذا وزيدي تعاودي ديريها، صدقيني. ولكن ما لقيتيش الراحة النفسية رجعي ليا وكتبي لي في التعليقات راكي كنتي تمسخري بينا وراكي كنتي تقعدي بينا. صدقيني ديري هكذا ودعي لي بدعاوي الخير، خاطر ماش حنا surtout حنا النساء نعديو بزاف بحوايج ونخبيو في قلوبنا ونقنطو ونديرو تراكمات، و des fois هادو التراكمات كما نقولوا حنايا يتراكموا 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 ومن بعد نخرجوهم على ناس ما عندهم حتى ذنب، كيما مثلا مع وليداتك ولا على مولا دارك ولا، فهمتيني؟ شوفي يا اختي، الشيء اللي في قلبك والهموم تاعك تعلمي ما تخرجيهم غير مع زوج. اولا ربي سبحانه هكذا في سجادتك مع ربي سبحانه احكي له واشكي له همك، خاطر مش هو اللي يقدر يفرج عليك، ولا بينك وبين نفسك بالطريقة اللي هدرتها لك باش تنفسي على روحك كما يقولوا، تفرزي النفس ديالك والروح ديالك وتطبطبي على نفسك، خاطر ماش من بعد ربي سبحانه حتى واحد ما عنده الوقت ولا عنده النفسية والطاقة باش يتحمل الغم والهم تاعك. صدقيني كي تحكي للناس اما يكون حبيب تزيدي له الغمة والقنطه معاك هكذا، واما يكون واحد عدو انت ما على بالكش هكذا، يكون عدوك وانت ما على بالكش بلي عدوك، ويزيد يشتفى فيك، تبردي له قلبك قلبو عليك هكذا. إيبا يا البنات جربي هذه الطريقة، الا كان تحبي تشكي لربي ما كانش ما خير عليها، ولا تقعدي بينك بين روحك وتفرغي بهذه الطريقة، سؤال وجواب سؤال وجواب، حتى تفرزي النفس ديالك كي شغل كبه تاع الصوف ولا تاع الخيط مرونة وانتي فرزتيها. وانتي تجبدي بخيط بخيط حتى تفرزيها، ولا تحسي براحة نفسية لا توصف. صدقوني يا البنات، جربوها وادعوا لي بدعاوي الخير، والله تحسوا براحة نفسية يعني jamais حسيتي بها. المهم على بالي طولت عليكم، mais والله الموضوع يستاهل. اللي كما نقولوا حبيت تفهم على الموضوع هذا اكثر تكتب لي غير في التعليقات، ونعاود نشرح لها بالتفصيل اكثر من هكذا البنات. المهم الا كان وصلتوا حتى لهنا في الفيديو ما تنساونيش بالتعليق ب j'aime الفيديو باش تشجعوني نكمل اكثر واكثر، خاطر ماش عندي بزاف حوايج حابة نعاونكم بهم كمراه لمراه هكذا. ما تنساونيش من j'aime، ما تنساونيش من الاشتراك في القناة، خاطر ماش والله العظيم رايحين تستفادوا بزاف بزاف الا كان تبعتوني. كتبوا لي مواضيع اللي حابين نهضروا عليهم، خاطر ماش حنا نسا كاين بزاف حوايج في قلوبنا وحوايج نعيشوهم نحبوا نهضروا عليهم، مرات ما نفهموش رواحينا، مرات نحوسوا على واحد يعاوننا هكذا، على واحد كيما يقولوا لينا الطريقة باش نعاونوا رواحينا هكذا. المهم كان هذا الفيديو تاع اليوم، ما تنسونيش من صالح الدعاء تاعكم، من abonner، من التعليق، من الاشتراك في القناة. بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، السلام عليكم.